السلام عليكم خوتي طلبه. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نخدموا واحد ليكزيرسيس في ليكيليبر. قبل منه غادي نخدم معكم الكور ديالو. في هذا ليكيليبر كيتخدم في طومبيراتور، في لا بريسيون، في درجه الحراره او في الضغط. غنمشيو اول حاجه هي لا طومبيراتور. الى سي لا طومبيراتور اوغمونت ليكيليبر سون ديبلاس دو لو سونس اندوتيرميك. شنو هو لو سونس اندوتيرميك؟ هو اللي كتكون فيه دي طاج دو رياكسيون كبر من الزيرو. في هذه الحاله كيمشي لنا في لو سونس ان المنحى المباشر. الى قالك هنا طومبيراتور الى كانت اوغمونت كبيره، درجه الحراره كبيره، في ليكيليبر كتمشي في لو سونس اندوتيرميك اللي كتكون فيه دي طاج دو رياكسيون كبار من الزيرو، كيمشينا في لو سونس المنحى المباشر. وهنا العكس، سي لا طومبيراتور ديميني تناقصيه ليكيليبر سون ديبلاس دو لو سون اكزوتيرميك. لو سونس اكزوتيرميك هو اللي كتكون فيه دي طاج دو رياكسيون صغار من الزيرو. في هذه الحاله لو سونس كيمشي في المنحى المعاكس، لو سونس 2. دابا نجيو لا بريسيون. هنا لا بريسيون ماشي بحال الطومبيراتور. لا بريسيون كيقولك سي لا بريسيون اوغمونت الا كانت البريسيون كبيره. ليكيليبر سون ديبلاس دو لو سونس دون ديمينيسيون دو نومبر دو مول غازو. بمعنى الا كانت بريسيون كبيره ليكيليبر كيمشي لنا في نومبر دو مول غازو صغيره. بحال هاد لا رياكسيون هنا شحال عندنا ديال نومبر دو مول غازو؟ هنا 3، هنا 3 وهنا 1 وهنا 2 في النواتج. دونك هنا في متفاعلات عندنا 4 ديال لي مول غازو، وفي النواتج عندنا 2 ديال لي مول غازو. هنا قالك في ديمينيسيون الا كانت بريسيون اوغمونت اللي كيدير في ديمينيسيون دو نومبر دو مول، زعما كاين اللي صغيره في نومبر دو مول دو غاز هي في النواتج، حيت هنا عندنا 2 وهنا عندنا 4. دونك في هذه الحاله كيمشينا في لوسونس 1. نجيو قالك هنا العكس ديال هاد، سي لا بريسيون ديميني الا كانت بريسيون تناقصيه اللي كيدير سون دي بلاص دو لوسونس دون لوغمونطاسيون دو نومبر دو مول غازو. الا كانت بريسيون ديميني تناقصيه كنمشيو لو سونس اللي فيه لوغمونطاسيون، الرفع ديال النومبر دو مول غازو. في هاد الحاله لو سونس 2، حيت عندنا 3 مضروبه في هنايا ديال لي غاز وهنايا غاز هي 4، اما هنا 2. دونك في هاد الحاله كيمشي لو سونس 2. دابا غنخدمو التمارين ديالنا نطبقو هادشي اللي قلنا دابا. هاد التمرين هذا غادي نخدمو فيه الديبلاسمون ديال ليكيليبر، في كيمشي واش لو سونس 1 ولا لو سونس 2. قالك ديبلاسمون ديال ليكيليبر باغ فارياسيون دو طومبيراتور او دو بريسيون. قالك هنا بريفوار سي ليكيليبر سويفون. قالك هنا لو فيت اون ايفوليسيون دو طومبيراتور، بمعنى الرفع من درجه الحراره. الا كانت درجه الحراره كبيره فين كيمشي لينا ليكيليبر، واش لو سونس 1 ولا سونس 2. في الحاله الثانيه لو فيت اون ايفوليسيون دو بريسيون، الا كان عندنا بريسيون كبيره فين كيمشي لينا ليكيليبر. حنايا غنبداو في قالك الا كانت طومبيراتور كبيره، حنا شنو قلنا؟ الا كانت طومبيراتور اوغمونت كبيره كيمشينا في دلتا اش دو رياكسيون لي بوزيتيف، المنحى المباشر. اجيو هنا، دونك هنا شنو هاد دلتا اش اللي عطاونا بوزيتيف، دونك المنحى المباشر. هنايا في هاد الرياكسيون 2 نيجاتيف، اذا المنحى المعاكس. 3 نيجاتيف المنحى المعاكس. 4 بوزيتيف دلتا اش دو رياكسيون، هنا بوزيتيف 43 موجبة ديال المنحى المباشر. في 5 دلتا اش بوزيتيف المنحى المباشر. غنجيو دابايا لبي. الا كانت عندنا لا بريسيون اوغمونت، قلنا الا كانت عندنا لا بريسيون سي لا بريسيون اوغمونت اللي كيدير سون دي بلاص دو لو سونس دون ديمينيسيون دو نومبر دو مول غازو، البلاصه اللي فيها نومبر دو مول غازو صغيره. غنجيو التمرين ديالنا بحال هنا شحال عندنا ديال لي غاز. هنايا هذا السوليد ما كيتحسبش، هنايا هذا السوليد ما كيتحسبش. عندنا في النواتج شحال ديال لي غاز؟ 4. دونك حنا كيمشي في الديمينيسيون دو نومبر دو مول د غاز. هنا عندنا لي غاز 4 في النواتج، اما في متفاعلات 0. دونك في هاد الحاله غيمشينا في لوسونس 2. اما بالثانيه شحال ديال لي غاز؟ لنا واحد في المتفاعلات، وهنايا وفي النواتج عندنا غير غاز 1. هنا عندنا 2 ديال نومبر دو مول دو غاز، وهنا عندنا نومبر دو مول غاز. دونك يمشي اللي في الصغيره، دونك غيمشينا في لوسونس 1. 3 هنا عندنا غاز، هنا 1 دومي، وهنايا غاز. دونك هي 1 الى زدتي ليه 1 على 2 غادي يعطيك 1.5 كبر من النومبر دو مول دو غاز اللي كاين في النواتج. دونك في هاد الحاله غيمشي في لوسونس 1. اما هنا في الرابعه هنا عندنا غاز وهنا 2 غاز بحال متساويين. دونك في هاد الحاله ما كايناش ليكيليبر. خامسا عندنا هنا السوليد، هنايا في النواتج عندنا 2 غاز.
دو غاز. دونك ليكيليبر غتمشي في لو سونس دو، حيت قلنا الا كانت بريسيون اوغمونت كيمشي في ديمينيسيون دو نومبر دو مول غازو، اذا غنمشينا في لو سونس دو. دابا غنمشيو للعكس ديال هاد التمرين. دابا سي لا طومبيراتور ديميني، الا كانت لا طومبيراتور ديميني ليكيليبر فين كتمشي؟ ها هي كتمشي سي لا طومبيراتور ديميني ليكيليبر سون ديبلاس دون لو سونس اكزوتيرميك اللي كتكون فيه دلتا اش دو رياكسيون صغار من الزيرو. دونك هنايا دلتا اش بوزيتيف، اذا شمن لو سونس غتمشي فيه؟ غتمشي في لو سونس دو، حيت هي قالك الا كانت طومبيراتور ديميني كتمشي في دلتا اش لي سالبه. دونك غادي هنا عندنا في لو سونس المنحى المباشر دلتا اش موجبه، دونك العكس خاصها تمشي في لو سونس دو. هنايا دلتا اش عطاتهم سالبه، دونك في هاد الحاله غتمشي في المنحى المباشر في لو سونس ان. هنايا سالبه المنحى المباشر، حيت انا شنو قلت؟ الا كانت لا طومبيراتور ديميني ليكيليبر سون ديبلاس دون لو سونس اكزوتيرميك، كنمشيو نقلبو غير على دلتا اش دو رياكسيون لي صغار من الزيرو في المنحى المعاكس. ليكيليبر الاول عندنا دلتا اش دو رياكسيون كبر من الزيرو، اذا هاد الساعه غتمشي ليا في المنحى المعاكس. اما الا كانت نيجاتيف راه غتمشي في المنحى المباشر. الثانيه عطاتنا نيجاتيف، دونك في المنحى المباشر لو سونس ان. الثالثه نيجاتيف حتى هي في لو سونس ان، لانها الا كانت قلنا طومبيراتور ديميني كتمشي في لو سونس اللي كتكون فيه دلتا اش دو رياكسيون صغار من الزيرو. في هاد الحاله في الثالثه غتمشينا في لو سونس ان، حيت دلتا اش دو رياكسيون سالبه. بالنسبه للرابعه في هاد ليكيليبر بوزيتيف، في هاد الحاله غتمشي في العكس ماشي واحد، غتمشي في لو سونس دو. خامسا نفس الشيء حتى هي غتمشي في لو سونس دو. غنجيو دابا سي لا بريسيون ديميني. شنو قلنا ملي كتكون لا بريسيون ديميني؟ سي لا بريسيون ديميني l'équilibre sont déplacés dans le sens d'une l'augmentation du nombre de moles gazeux. بمعنى اللي كيكون فيها نومبر دو مول غازو كبيره. فهاد لا رياكسيون هادي كيف كتلاحظوا معايا فين هي لي نومبر دو مول غازو اللي عندها كبيره؟ واش في لو سونس ا المنحى المباشر ولا المنحى المعاكس؟ شحال عندنا ديال لي غاز؟ عندنا 3 زائد 1 هي 4، وفي النواتج عندنا 2 غاز. إلا كانت لا بريسيون ديميني قلنا لوغمونطاسيون اللي كتكون فيها لي غاز كبار. دونك في هاد الحاله في هاد ليكزامبل هذا غتمشي لنا في لو سونس دو. بريسيون ديميني كنقلبو غير على نومبر دو مول غازو كبيره، راه هي اللي كيمشي عندي ليكيليبر. نجيو للرياكسيون الاولى. شحال ديال لي غاز عندنا في متفاعلات؟ 0. وشحال ديال لي غاز عندنا في النواتج؟ 4. كيمشيو غير لي غاز، هنا عندنا 4 ديال لي غاز. دونك قلنا الا كانت البريسيون ديميني كتمشي لوغمونطاسيون نومبر دو مول دو غاز. دونك في هاد الساعه ليكيليبر غيمشي عند في لو سونس ان. نمشيو للنسبه ليكيليبر الثاني. شحال ديال لي غاز عندنا في المتفاعلات؟ 1 2 ديال لي غاز. في النواتج عندنا غير غاز واحد. قلنا الا كانت لا بريسيون ديميني ليكيليبر كيمشي في لوغمونطاسيون نومبر دو مول دو غاز. في هاد الحاله غيمشي في لو سونس دو، حيت هنايا في التفاعلات عندنا 2 غاز، في النواتج عندنا غاز واحد. نمشيو للثالثه. الثالثه كيف كتلاحظ معايا شحال ديال نومبر دو مول دو غاز في المتفاعلات؟ 1 دومي، هي 1.5 ديال لي غاز عندنا في المتفاعلات. في النواتج عندنا غاز واحد. قلنا لوغمونطاسيون، اذا في هاد الحاله غيمشي لينا في لو سونس دو عند اللي عندو كبيره ديال لي غاز. في ليكيليبر الرابع عندنا هنا في المتفاعلات 2 غاز، هاي غاز 2 نومبر دو مول دو غاز. في النواتج 2 نومبر دو مول دو غاز متساويين. في هاد الحاله ما كايناش ليكيليبر. الا كانت هاد نومبر دو مول دو غاز في المتفاعلات كيساوي نومبر دو مول دو غاز اللي كاين في النواتج، نقولوا نيا با ديكيليبر، ما كايناش ليكيليبر. بالنسبه لخامسا هنا في المتفاعلات شحال ديال لي غاز؟ ما عندناش. في النواتج شحال ديال لي غاز عندنا؟ 1 2 ديال لي غاز. دونك غيمشينا في لو سونس 1. خاصكم تعقلوا غير على الكور، هذا هو الكور، تركزوا عليه مزيان، تشدوا كيفاش كنديبلاسيو ليكيليبر. هذا بالنسبه للطومبيراتور.